انا اللي بغيت نقول وهو كاينين شي وحدين تيبداو يتداخلوا في فرق واحد اخر. نتمنى كل واحد يهضر على فرقته. بحال دابا انا ما عندي غير بحال دابا الرجاء الله يسهل عليها، تجيب اللي بغات، تجيبها ميسي لا قضات عليه تجيبو، تجيب اللي بغات، ماشي شغلنا فيها. حنا بالنسبة للوداديه كنشوفوا فرقتنا هما راضيين بداكشي اللي داير الناصري وراضيين بداكشي اللي داير اللعيبيه وراضيين، زعما ما تندخلوش حنا في فرقه واحدة اخرى، كل فرقه داخل فرقتها والله يعاون كل واحد. يا ربي. حنا نتمنى كلشي يكون مزيان، نتمنى كلشي يكون هذا، ولكن ما نبغيش نحفروا لواحد اخر على قبل فرقتي انا ولا هذا ولا هذا. الوداد حنا وداديين، الله يسهل على فرقتنا، نتمناو تمشي مزيان بحال البركة كما تنبغيو تمشي مزيان، بحال الرجاء حتى هي الله يسهل عليها تجيب اللي بغات وتمشي مزيان، وكل واحد يديها فرقته. بحال السي مصطفى بقى تيهضر بزاف على الوداد، الهاشمي راه جابوه من الرجاء، منين جابو؟ اللي كان في الرجاء كان مزيان، جا الوداد ولا خايب. انت شوف سي كمال، هذاك السيد ما هضرش كاع على الهاشمي والله ما هضر. لا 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 لا، انت شوف، انت دابا انت شوف سي كمال، انت دابا انت اسمعني، دابا انت كتنصح الناس باش كل واحد يهضر على فرقته. لا وغير انا قلت لك ما انت دابا دخلتي انت في هذا الجدال الخاوي. صافي le message سي كمال، ال message ديالك زوين مزيان وخليك فيه بلا ما ندخلوا في les détails. هذاك الشيء كل واحد يهضر على فرقته. شكرا. كل واحد يهضر على الفرقة ديالو ويناقشها. صيفطك واحد ال message مع السي خربوش هذه واحد الشهر، واش وصلك ولا لا؟ ديالاش؟ داك عزيز. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك خويا كامل، شكرا. هو وصلني دابا، هو وصلني دابا. مرحبا، شكرا شكرا، مرحبا شكرا. سيدي الرباط، شو الرباط؟ سير الرباط. الو سي عبد الرحمن. oui صباح الخير. صباح النور سي عادل، مرحبا. مرحبا ليك والاخوة اللي معك. انا عيطت لك ماشي على الميركاتو، الميركاتو عندنا ضعيف وضعيف بزاف، ثلاثة الحبات هما اللي دايرين وما كايناش شي حاجة اللي هي اللي كتدفع انه الانسان يدير الميركاتو، ثلاثة الحبات باينين. المسالة اللي عندي اساسية دابا اللي باغي نهضر عليها هو انه من وليت انا كنتصنت الرئيس ديال الوداد وما كنقدرش نتصنت له جوج دقائق بهذيك اللغة ماشي ديال الخشب، اكثر من الخشب بطريقة الركيكه وثلاثة طن ديال الحشو وعدم احترام ديال الصحفيين. البارح تصنت له والله ما قدرت نفوت 3 دقائق، parce que الانسان ما كيعطي معلومة، ما كيعرفش يتعامل مع الصحفيين، طريقه هزيلة. انا راه ما ودادي ما استحمص، انا طريقته هذاك واش رئيس عباد الله باش يعطي l'information صحيحه، خدام كيدير la rétention de l'information بهذاك الشكل بهذيك الطريقة، وعند بالو انه ذكي، انه كيعرف يهضر، وانه مستوى راقي في la communication. عيب وعار على رئيس ديال فرقه كبيرة انت شوف سي عبد الرحمن بهذيك الطريقة هذه. سي عبد الرحمن، نعم سيدي، هادشي اللي قلتي انت يمكن الراي ديالك انت يمكن بان لك لا رايي هذا رايي مزيان مزيان c'est très très، هذاك الراي ديالك يحترم بهذيك الطريقة، ولكن الطريقة راه ماشي كل واحد والطريقة ديالو والاسلوب ديالو. يمكن انت انت شوف السي عبد الرحمن، السي عبد الرحمن كمال هو داز معنا واحد الودادي كمال دابا قال لك حنا راضيين على داك الشيء اللي دار وباغيين. كاينين وحدين اخرين كيقول لك لا سيدي هادشي ما ناقص، كل واحد والطريقة والاسلوب. ولكن الطريقة والاسلوب كاين اللي كيعطيك الهضرة بلا فايده، وكاين اللي كيعطيك المعلومة ما كتصورها منها والو كاع، هو عطاها لكم ما كتصور. ولكن شنو الاهم في هاد l'affaire كلها؟ الاهم في هاد l'affaire كلها هو الفرقة وما تجنيه هاد الفريق. يمكن تعطيني ثانية. تفضل تفضل تفضل. حنا سيدي عادل حنا في زمن المعلومة، وعندنا الحق باش ناخذوا المعلومة. وملي كيكون هذا الرئيس كيجيري ما كيجيريش الدار ديالو، كيجيري جمعية مقننه بقانون ديال الجمعية 1958 والدستور واضح في المعلومة. وباش كيقولوا له واش جبتي اللاعب ولا جبناه، دابا تشوفوه شحال جبتوه، لا ما نعرف. هذا انت شوف سي عبد الرحمن، غنقول لك عندك مثال صحيح. نعم، عطيني انت شي رئيس كيعطي شي معلومة دابا. نهضر على القانون سيدي. دابا شوف القانون، انا نقول لك واحد القضية دابا. القانون راه حتى واحد ما يعطيك دابا في هذه الفترة هذه ديال الميركاتو، حتى واحد ما يعطيك المعلومة الصحيحة، حيت يعطيها لك غيندم، يعطيها لك الدور ليه. نهار اللي خرجت المعلومة ديال الرجاء مشات لجبران راك شتي الحصيلة كي دايرة. شوف هذا فن، كل واحد كيخدم به كيما بغا. هادشي ديال l'honnêteté والمعلومه، علاش في اوروبا كيقولوا لك راه حنا غنمشيو نشريو هاد اللعاب، حتى كتفيق الصباح كيقول لك راه دخلوا مفاوضات وباعوا. كان شي واحد كينتظر ان رونالدو يمشي لجيفونتوس، نهار اللي هضروا مع جيفونتوس قالوا لهم غناخذوا رونالدو. شوف السي عبد الرحمن، خلي دابا سيدي عادل le style، شوف le style، اسمعني السي عبد الرحمن. شوف انت يمكن ما يعجبكش. حبابي يعجبو، حموده ما يعجبوش، انا يعجبني. Le style لا يناقش، ولكن السؤال اعطيك مثال صغير سي عبد الرحمن. هذا الناصري هذا جاتو 900 مليون في الحداد ما باعوش، جاتو 2.5 مليار ونجم ما باعوش، جاتو المليار في اللعابه اللي عنده ما باعوش، وزاد شرا لعابه اخرين. هنا هو الفرق، هذا هو الصح، هذا هو المعقول. الناصري داز ما قالش لنا معلومة، خويا كل معلومة. الوداديين كيقول لك خويا ما يعطينيش معلومة، انا ما عندي ما ندير بها. الناصري والوداد جا الحداد عرض ب 900 مليون prêté 6 شهور، و prêté ب 6 شهور ب 900 مليون، قال لهم واخا ان شاء الله سيروا الله يعاوننا ويعاونكم، ما باعوش. جاه الوناجم 2.5 مليار ما باعوش، جاه الوليد الكرتي ما باعوش، ما باعوش. السعيد راساتو الزمالك قالوا نعطيوك 700، قال لهم شحال تعطيو 700؟ السعيد يدوز لهنا ناقش مع سينا مع الوداد. شوف راه الصح المعلوم، عطيني المعلومة. حنا الصحافة هذه خدمتنا نقلبوا على المعلومة، واخا هو ما بغاش يعطيها لنا حنا خصنا نجيبوها، وهو عطاك المعلومة. زيد دابا الراجا كون كان عندهم الفلوس واش غادي يعطيو يفيقوك حتى من الناس ويعطيوك المعلومة؟ ويمشيو يخدموا، يمشيو يقضيو الغرض. هاد الناصر هذا النهار اللي جاو باش ياخذوا من عنده ايفونا، قالوا لي نعطيكم، قالوا لي بغينا ايفونا نعطيوك فيه مليار، ويقول لهم شكون هو اللاعب اللي عندكم مزيان نتوما؟ شكون هو؟ انا نعطيكم فيه جوج. السيد كيبيع ويشري، كيعرف اش كيدير، قاضي غرض راسو شغلو هذاك. ودادين البارح كانوا معايا شي ودادين، كان معايا حمادة ويونس، ودادين معصبين، وكنهضروا مع الحاج يا خوتي، قالوا لهم ويقول لهم، قال لهم حاج يا خوتي وانتم، قال لي خويا اش قلناش حنا هاد الناصري يجيب الفلوس ما يدبر راسو، حنا يجيب لينا العام مزيان، يجيب لنا الارقام، يدير شغلو هذاك اسيدي. واش الوداد جا عرض الحداد كلشي قال لك مشى ناري 600 ناري 900، كاين شي واحد دابا عنده لعاب يجيب لي 900 غير خليه عنده، ما يمكن والله لا خليه خويا 900. شحال بغيتي 900؟ سير انا نعطيك مليار. زيد اش بغيتي انت؟ جوج لا ما كاينش، غيتبقى باش تقنع اللعابه اللي جاتهم 900 ومليار وجوج المليار يبقاو معاك ويلعبوا معاك، وتزيد تخسر الفلوس باش تجيب لعابه اخرين. خص تكون كاينه المعلم وال compte bancaire خدام مزيان والفلوس موجودة. هذا واقع، واقع هو انه الوداد فريق اللي قدر يحافظ على الركائز الاساسية ديالو، اللعابه ديالو، واخا كيجيهم عروض كبيرة، وزاد عليهم لعابه اخرين، باباتوندي، جيبور، لاعبين اللي في المستوى جابهم وقضى الغرض. Jusqu'à maintenant جاب مدرب، ها هو دابا البنزرتي، كنا كنقولوا البنزرتي، ها هو جا دير الطلاميس هذاك البنزرتي العباد الله كيمسك كتولي تفرفر. هادشي اللي عطى الله. هذاك سميتو تا هو ديال الراجا اسمو غاريدو، تا هو بالامكانيات بداك الشيء راه قادي الغرض ومضارب. كتجيب ليه واحد ديال 30 مليون كيخرج منه 200 مليون، وكتجيب ليه واحد ديال كيقادي الغرض. ولكن الفرق اللي كاين هو انه كل واحد كيعرف يجيري شنو عنده. الناصري عنده لعابه كبار جابهم بالفلوس وكيبيع بالفلوس. ايفونا راه شفتو باع la gestion. شوف الناصري ما كانت عنده علاقة كاع بهذا جبران. النهار اللي اقترحوا عليه جبران قالوا جبران فك الفيلم في 5 ديال الدقائق. علاش؟ ticket موجود، نغز البنكه جبد الفلوس صافي سالينا. واحداد قال لهم 300، قالوا لي 350، قال لهم حبس 450. شكون عطيكم 350؟ ما بغيتش نعرفو، انا نعطيك 450، بيعوا لي شحال 700 انا نعطيها لكم. فلوس موجودة، ما صافي ما بقاوش. خويا جاب الفلوس عطاوها ليه، دبر عليها، عنده صحابو، قادي الغرض في الوداد سالينا. حنا دابا هما هادو 700 واحد كانوا كيديروا الاستثناء، يمشي حسبان نعاونوا الراجل، يمشي حسبان نعطيو الفلوس. وفينهم؟ الناصري بوحدو. عمرك سمعتي مع الناصري شي واحد؟ ناصري معاه شي واحد في المكتب جبد معاه شي واحد عطاه معاه شي، كتعرف الناصري بوحدو قادي غرض راسو، شغلو هذاك communication وداك الشيء. حنا الصحفيين بز منا نمشيو نقلبوا على المعلومة واخا ما يعطيهاش لينا هو، نمشيو حنا نجيبوها. Mais بالنسبة للاخرين الوداديين باغيين اللعابه وباغيين الالقاب. دابا الرجاويين ما تعطيش. دابا هادو اللي كانوا دابا هذا حان هذا الزيات واوزال، راه فاش كانوا ما كانوا كيعطيو حتى معلومة، والله لا جبتي معلومة. ولكن الرجاويين ما باغيينش المعلومة، الرجاويين باغيين اللعابه، الرجاويين باغيين الفلوس، باغيين الالقاب. اش غندير انا معلومة؟ راه الا جبتي اللعاب راه غتسجلوا وغتدوزوا ليا وغنشوف. صح. الا دوك المعلومات اللي شوية كيكون فيهم الغموض، هذوك كل واحد والكفاءة ديالو باش يجيبها. في هادشي اللي عطا الله والسوق. انا اللي بغيت نقول وهو كاينين شي وحدين تيبداو يتداخلوا في فرق واحد اخر. نتمنى كل واحد يهضر على فرقته. بحال دابا انا ما عندي غير بحال دابا الرجاء الله يسهل عليها تجيب.